انا تعبت، دا اضل كبه، بس شافتني اصور، كانت اصلا تجي الكاميرا على اساس انه بعد لزمت الخاشوقه، عاد هي تصور تقلب. والخضره منو غسلها؟ ها؟ منو؟ الارسال بطيء، شبكة ماكو. okay، بس خل اشوفكم. اللوحة الفنية اللي غدانا لهذا اليوم. ما خلينا اكل. كبه وكباب نواشف اليوم غدانا، بس شنو ناقصها؟ طماطه بالطاوه حمس. ما جبنا، حرامات، لا واحدة بس. عندي بس طماطيات اثنين اللي هي راح نسويها هسه. نحن كم نفر؟ 20 نفر. طين باعوا، لو ما اني هي بدوني، والله يعني انتم بدوني انت غير. لمساتك بنت، خليها ويا اللقمة طيبه. شايفه من يجي تسوون تاكلين اللقمة عسل. ما اقول لكم نصربط. شنو فهمت؟ فهمت؟ شنو اللقمة؟ شنو عسل؟ يعني انا سويت لفه. يعني اجيب خبز، خلي بالكباب وخلي بالكبه.